السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. قبل ما نبداو هذا الفيديو ما تنسوش تصلوا على حبيبنا المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. شوفوا خياتي، اليوم جبت لكم واحد الماسك روعه تحفة، ما عليك غير ديريه في هاد الايامات تاع رمضان، توجدي روحك للعيد. اللي يشوفك نهار العيد يقول لك واش درتي لوجهك، يكون وجهك روعه، تكون عنده واحد النضارة، واحد الرطوبة. شوف من اول استعمال تبان النتيجة، اقسم بالله انا عن تجربه اني جربته، شوف حتى جربته وشفت النتيجة باش درتها لكم. هذا الماسك ما عليكم غير تبعوا الفيديو الاخر تشوفوا الطريقة تاعو كيفاش راح نديروه كيفاش نابليكيوه. اول حاجة واش نحتاجو؟ نحتاجو البيض، نحتاجو النشا، ونحتاجو الحليب. على بالكم باللي النشا تحتوي على معادن واحماض امينيه التي تحافظ على صحة البشرة ونعومتها، والنشا تمتص الزيوت الزائدة في البشرة الدهنية وتساعد على منع ظهور حب الشباب. وعلى بالكم باللي النشا هو شوف يرطب، même النشا مليح للبشره ومليح للشعر. والحليب كانيت يحتوي على يساعد على شد البشرة ويحتوي على نسبة عالية من البروتين. même الحليب كانيت فيه الفيتامينات وفيه البروتينات، مليح تساعد على تعزيز المظهر البشرة ويرطبها ويرجعها ما شاء الله. ما عليكم غير تعتمدوا على هاد الوصفة، ديروها خطره زوج خطرات عفوا في السمانه. على بالكم من للعيد ينحي لكم كاع هذاك العيا تاع رمضان، وتولي البشرة تاعكم البشرة ناعمة وناضره. اول حاجة واش نحتاجو؟ نحتاجو صفار بيضة واحدة، ونديرو زوج معالق تاع المايزينا نشاء الذرة، ونديرو زوج مغارف حليب، ونخلطو كامل هاد الخلطة، نخلطو مليح. شوفوا خياتي، même ولا لقيتوها جاتكم شوية جارية زيدوا المايزينا، لازم تجي الكثافة تاعها ما سايله شوية، شغل تابليكيها على البشرة تجي سايله وتمشي كامل على البشرة تاعك وما تجيش ثقيلة بزاف، هكذاك باش كي تنشف نقدروا نحيوها وتابليكيوها. اول حاجة قبل ما نبداو هذا الماسك حبيباتي، اول حاجة واش نديرو؟ لازم نديرو تقشير للبشره. اول حاجة قبل ما نديرو هذا الماسك نديرو اي مقشر عندكم في البيت، ديروا تقشير، ولا même تحبوا ديروا تقشير طبيعي تقدري ديريه بالقهوة والزيت ولا بالسكر والزيت. المهم اول حاجة ديروا المقشر. انا شوفوا جاتني شوية خفيفة، نزدت لها المايزينا كما قلت لكم. المهم عشان صفا البيض تاعي كبيرة شوية على بها جات شوية خفيفة. نحركو مليح هكذايا حبيباتي، ومن بعد كما قلت لكم اول حاجة نديرو المقشر تاعنا، ومن بعد نظفوا البشرة، ومن بعد نابليكيو هذا الخلطة اللي درناها هذا الماسك. شوفوا خياتي، اعتمدوا عليها في هذا رمضان. على بالكم خياتي والله كما قلت لكم عن تجربه، انا سيتها، la peau تاعي ولات لي تحسيها رطبه وتعطيك هذاك الاشراقه، تحسي باللي تحسي الفرق كيما تكون مع الاول وكي تابليكي هذا الماسك. ديريه كامل على البشرة تاعك، تخليه حتى ينشف هكذاك 10 دقائق ولا ربع ساعة، لازم ينشف مليح، ومن بعد تغسليه كامل، تنحي هذاك الماسك. شفتو خياتي تابليكيه هكذايا، تحكمي pinceau تابليكي كامل على البشرة تاعك. شفتو كيفاش القوام تاعو كيفاه هكذا، ومن بعد خليه ينشف كما قلت لك ربع ساعة حتى تلقايه نشف كامل باش نغسلوه. حبيباتي ولا عجبكم la vidéo كيما هكذايا، ما عليكم غير تكتبوهم لي في التعليقات، ونزيد ندير لكم ماسكات واحد اخرين هكذاك الواحد يوجد روحو للعيد باش تكون عنده نضاره، واللي يشوفك يتخلع يقول لك شغل رمضان ما دارلك والو، ويتنحى لك كاع هذاك التعب تاع شهر رمضان، تولي la peau تاعك روعه. شتو خياتي بعد ما نشوف، شوفوا كيفاش ولا. دوك انا نغسلو ومن بعد نولي ونقول لكم واش نزيدو نديرو مع الاخر. شتو خياتي راني غسلتو، شتو الفرق؟ شوفوا بين اليد هادي ويد هادي، هادي اليد شتو كيفاش بياضت، وهادي اليد شوفوا كيفاه. شوفوا من اول استعمال يبان الفرق، بصح مع تدومي الخلطة هادية ترجع la peau تاعك ما شاء الله. بعد ما ننظفوا هذاك الماسك تاعنا نحكموا ماء ورد باش هكذاك نغلقوا المسامات. بعد ما درنا المقشر وزدنا درنا هذا الماسك نخليوه شوية، على بالكم الماء ورد يغلق المسامات، ولا ما عندكش ماء ورد تحكمي la glace جوزي كامل على la peau تاعك. ومن بعد خياتي لازم كل ما ديري ماسك ولا اي مقشر ولا ديري ماسك لازم ترطبي البشرة تاعك. شوفوا خياتي اي مرطب عندكم ديروه، انا عندي هذا المرطب كما قلت لكم، اي مرطب عندكم اللي مولفين ديروه ديروه. المهم لازم ترطبوا البشرة تاعكم، لازم كل يوم لازم ترطبوا البشرة تاعكم باش هكذاك ما تنشف لكمش. شتو خياتي نتمنى هذا الفيديو نال اعجابكم. اللي يحب هكذا من الفيديوهات كما قلت لكم على الاول ما عليكم غير تكتبوهم لي في التعليقات. حبيباتي ما تنسوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع اصحابكم وحبابكم باش هكذاك تعم الفائدة ويلحق اكبر عدد ممكن. وما تنسونيش في les j'aime، واللي ماشي مشترك في القناة يشترك. حبيبات قلبي نخليكم في رعاية الله وحفظه، مع الف سلامه حبيبات قلبي، bye.